أيا بحر هل تسمع مناجاة شاعر، وهل لك سطر يحتوي قلب زائر، وهل بك ما يجلي صدى قلب عاشق لطول النوى أو فيك سلوى لخاطر، وهل لك طرف مثل طرفي مسهد لما ناله من بين سوط النواظر. أبيعك همي أيها البحر تشتري هموما بأعماقي جرت كالبواخر، وهل لك زفرات وخلجات مولع، وهل بك موج لاطم بالمشاعر. أتيتك أرجو للجراحات بلسم، وأقصد مرسا آمنا للمسافر.